L'équipe رانا عند Signature جينا نتعشاو انا و mes cousines وصحبتي. Donc البارح كنت موليا من وهران، درت arrêt في شلف ورفدت معايا mes cousines. هاي لك وحده وهاي لك الزوجه مليح. قلت لك لا ما رحت رفتها قريب خليت الجوندا في شلف يا جدكم. ما لا لا، المشكل ماشي شلف كاع جايه هكذا، وين يسكنوا هما حومه جديده راهم يبنوا فيها، جايك شغل جبل. وشنو واش فيها وشنو هذاك الحجر الرقيق الصغير caillasse. ها المهم هذاك الحجر الرقيق وانا ما نعرفش نمشي في طريق هكذاك وما على باليش الظلمه، واحد الكاف وبدا الطوموبيل تزلق بيا، انا فريني ويا رايحه ال vide من تحت، واش حبيت نسميه كاف، الشعرون تقلب بيا بالطوموبيل من ذاك الكاف، وليت نشاهد ما عرفتش نسوق. شكون جابك؟ شكون جابك؟